ما عندي وظيفة لمتى انتظر، وخاطري اشتري اللي ابيه ولكن ما عندي وظيفة. هذه بعض الجمل اللي نسمعها من الخريجين الشباب، ومعاهم حق. والحكومة تقول ماكو وظائف، ولكن الارقام تكشف ان كلامها غير صحيح. العاطلين الكويتيين من حملة الشهادة المتوسطة 5799، في مقابل الوافدين الذين يعملون في القطاع الحكومي بنفس الشهادة 5180. العاطلين عن العمل من حملة الشهادة الثانوية 2676، في مقابل الوافدين العاملين بالقطاع الحكومي بنفس الشهادة 18389. العاطلين الكويتيين من حملة الشهادة الجامعية 2879، في مقابل الوافدين من حملة الشهادة الجامعية العاملين بالقطاع الحكومي 46967. السؤال: هل حان الوقت لإعادة توزيع العمالة الكويتية والوافدة بما يتناسب مع احتياجات الدولة؟